وكنصدق ملاقيه معاها وحاطه عيني في عينيها، كتشوفي شي شوفات في شي شكل بحال كتقول لي شي حاجتك راه عندي، بكل ثقة في النفس. مشات ايام وجات ايام حتى لقيت ماما واحد النهار كتعيط لي في التليفون وكتقول لي باك هاد الايام راه حالو مبدل، شحال هادي كنحدو حد 6 ديال العشية وتيدخل، دابا حتى الوحدة 2 ديال النهار، هذا لا ما باش في الزنقة. وانا كنقول لها الوالدة واتي تتي اش بغيتي يدير كاع، واش كتصاحبي مالو فين كيمشي، كون راهي مع صحابو مجمع ضاحك. كتقول لي لا بنيتي هادشي ما ديال الصحاب ما ديال التجماع. كنقول لها الوالدة واتي يهديك الله، واش غاقولي لي اش باقي فيه ما يدار؟ احياني كتقول لي يا بنيتي انا اللي عارفه، انا اللي عارفه. وبنادم ملي كيكبر وكتشدو المراهقة، ملي كيكبروا عاد كيهضروا. انا بقيت غير كنهدن في ماما وكنقول ليها ودي هاد الافكار اللي عندك هي كتخيليهم، ولكن ما نكذبش عليكم انا فعلا التصرفات ديالي وديالي ما بقاش كتعجبني، انا غير ما بغيتش نشطنها، هادشي فعلا ما كانش عوايدو من زمان وهادشي هذا يلاه دخلو. المهم واحد النهاريات هزيت.